يا هلا ومسهلة، شلونكم؟ شنو اخباركم؟ يابا انا ادري فاطمة قيدار شقد غالية عليكم واشهر من نار على علم، بس لهالمستوى لا، صراحة ما كنت ادري هيجي. يعني لو كلمة شكرا تكفيكم، يحتاج لي شي شهرين ثلاثة يوميا اقول شكرا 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 على الدعم، شكرا على الكلام الحلو، شكرا على تليفوني اللي ما سكت، على كمية الاتصالات، على كمية الأشخاص، على كمية الجهات اللي تواصلت وياي. شكرا لقناة الفلوجة الفضائية. أني الموظفة الدائمة والمستمرة بقناة الفلوجة الفضائية. شكرا كادر برنامجي، شكرا عائلتي، شكرا أهلي وناسي. الحمد لله والشكر. شكرا كل شاعر يحب إلقاء فاطمة قيدار، شلون كانت عنده ردة فعل مختلفة. شكرا لكل جمهوري بالتعليقات، شكرا لكل شخص صمم لي. تدرون أكثر من 500 تصميم وصل لي ب tag خلال هذه اليومين؟ تدرون أن اسمي متصدر ترند جوجل على مستوى الوطن العربي والشرق الأوسط number 1؟ تدرون انتو ايش سويتوا؟ ما أدري، قلت لكم لو أقول لكم شكرا ما تكفي، مستحيل توفيكم. أنا ممتنة، الحمد لله والشكر. أنا بيضة ما أتلثم بأي شيء. ألف الحمد لله والشكر على وعي الجمهور، على تقبلكم الفاطمة وعفويتها. وين رحت البارحة؟ يابا غير عندي برنامج دا أجهز له، غير أنا وحمزة. يابا حمزة شو نسوي؟ وين نصور؟ وين نروح؟ شنو نقدم؟ شنو غير دا نجهز للجديد، غير احنا ما نوقف، غير احنا مستمرين، غير احنا مستمرين لحد ما ينقطع نفسنا، ونفسنا طويل ان شاء الله ما ينقطع. والف الحمد لله والشكر. لو ما احنا شوكة بعين كم شخص ما كان سوي.